الشيخ صادق ازو فيك الشيخ تحبيكتو انت الزيت تيسقهران ازول تنمير في وين تخدمهم ازول عندي ثلا تخدمت عندي قلا وخدام قدونيت ازول مقران إذ خدامين ذي خدامني سناغن يفهمن باللي ذا خدام يدي تساكن الفايدة إيو معلم ماشي ذا معلم يدي تساكن أغرومي وخدام دونك وياي أسيني غازولا مقران خاطري خداما تويت معنى ولاش لا كونسيونس الوعي ولاش الفهمة ماشي هاد لافوت نسن لافوت ويدا كيتويد انس فهمن ذنكني يغلط المرة ايتو قلا يا راسن يسويد هذا ربيني خدامن اساس فهمان باللي تسيدي نسن يدي خدمن يعني يلا يدي خدمن يلا يدي خدمن لي ريشاس قدونيت إلا قد نغن في زرفان نسن إلا قد دوكلن إلا قد بنون السنديكات وإلا قرا ما إلا ذا لاكريف كان هذه لينستويت اي اونكور لي كريف انيدا وسن صحراء وسنيدا وسن صحراء علم نوتامون لا فونكسيون بوبليك مجلوزينات البريفي كلشي واعر الحال داكور ولا لا مي مرانزر السيين السنديكات اوتونوم غراند لا كريف et syndicats autonomes lance beaucoup plus que l'éducation, que la santé et tout. لو كانوا سند 10% خدام ليدوكاسيون السيديين تلاقي شهور وبريد دونك إلا قسنني خدامنا السيد سنون ماشي ذا العيد خدامن ذا سوانو غي خدامن ذا سنداد سمكتين باللي خدامن توحقرن قدونيت يمكن ذا غرورنا ماشي كانت تمحقرانيت تقلد تكلانيت ليسكلافاج منظر ثالوث النوميلوج أربراب اما انجلوزينات البريفي كامر براب اما دون لي سيكتور بوبليك كلش اخدم يقل داخليا يقل داك ويسعى راه كيف يزرفان ويسعى راه الدروا ايواشو باسكو يخدم ذغن الى قد علمن بلي لهلاكيين يكاد سي سهرانت يعني سي الكابيتاليزم سي الرأسمالية معلم ذي الحقيس باسكو يختار هذا يخدم هذا يخدم من باش هذا يربح مليارون دونك انسان سي نورمال هذه يخدم هكا هذه في مانيش باش هذا يوين خيلا مليارون باش هذا يربح خيلي مليارون الا قد يحقر خدام الا قد هذه السلعه ينس الغلا الا قد تخلي صار لي زامبو دونك معلم ذويذا بريديس اثي تحبس الحكومه ذاك لانسان دونك من راه حبسن السيو من زومايو الى قد نمكثي غنشتا هاني حبسن معلمنا يقلن دي واغزنيوان ذي خدامنا راه حبسن ذي خداما الفو السيو لو سيستيم il ne représente pas الشعب il ne représente pas يخدما وغيتمثل راه كنيا يتمثل معلمان يتمثل لي الربراب ذي ربرابا يعني قارن يسامحن الغاشي تربي بن في خداما في الشعب كلش فوالا هذا شي قال دونك ونتشالني في السيستم ونتشال في مالنا ما دنيني السيستم ديجاج دونك السيستم يريد ندير اكيد سي لو سيستم كابيتاليست اللي قاعد يديجاجي اما الجزائر اما امريكان اما فرنسا اما بارتو انذا ايران امدان السلعه كل شيء قلد السلعه فوالا دونك او وفان يون وسمسا وإذا كيتوحقرون اما يعني ذا خدام اما ذا شومور باسكو شومور ذا خدام ويفر الخدمه داكور اما الشعب رقاق يكونسومي يتاغن لي روتريتي اتسيتيرا يتاغن 4 دورون ونسعى راه طالعين الخيار يطحونا كلش مزمرات صغن وياي مره ما بغانا ندوك السيستم ديجاج الى قد علم دابور ذا شو السيستم نكي قرا السيستم اي سي السيستم وصوردين سي السيستم وكرشيو سي لو سيستم كابيتاليست الساعه وين نفهم هذا شو السيستم كابيتاليست ميدي الحق كورونايي يبان كلش عايز نخلق الهلاك باش الزندوه
باش نزندوا. فوالا ذا شي قلان. كيما لينا الشيخ هو السيد كلوني ماي لا بيان سور لابد كل هلاك كل طان كل تغاوسه تسارود طانينس كل حاجه تسارود. الكابيتاليزم يرود المزيريه. الكابيتاليزم مي يبدا ماشي خير لا صافي 3 القرون يبدا يخدم 16 سوايع عواس دابور 18 تخميت 6 سوايع ومدان غادي يروح باسكو الكابيتاليزم سي فري يويد السالير ويسقنا ماشي الاسكلافاجيزم نزيد بس اون نوفيل فورم ديسكلافاجيزم يساد في الفيوداليزم يقطع يا تا خماسيت كي قراص تا خماسيت يساد هنايا كتخدم طرغوري ما بغيت تخدم تروح يدفكا السالير موت بغيت راك تساوي غير راس الدرع دوي يخلفن في الاسكلافاج 100 طرغوري 18 سوايع عواس وكخلصوا صدورو. سي سكي سي باسي من فرنسا امريكان لي زاني 1840 1850 بيان افون اي تو اسمي راني خدام دوك نفهمن باسكو لولند ولا كي تخمم من داغني يديك ماد ماركس ماد برودو ماد باكونين ما ولا كي لانديسن انجلز اي تو خدمت سنديكات نوغنو 1848 اي تو باش خدامنا درفنا قروينسن فهمان برفنا قروينسن امريكان en 1876 ou 86 et tout, bien avant d'année France et tout, il y a eu des luttes, l'Angleterre il y a eu des luttes, donc c'est dans le cadre de mai, je pense 1876 ou 86 m'échappe quel حوايجية يخدم امريكان الخالات دير كازف فغد باسكو خدم 16 سوايع عواس تاع 4 درو الى قد خدم الخالات في السندوره ونسكت من سند ساون باش تشنت القيمه وغروم دونك وديو سالا باغ اكزومبل لي زالوكاسيون فاميليال ماشي كان هكا ذانو يخدم باش هواد الخدمه 8 سوايع عواس ذانو نخدم السنديكات باش تسعى لا سيكوريتي سوسيال ذانو نخدم ماشي ذي معلمني في كان بغانا في دفكن سي با سي لا موبيليزاسيون سي لا رابور فورس يخدم لو كونجي بيي يعني الشهر كسكاس اون ابل لو 13 موا اي تو يخدمني في دي وين اسايي تبدل تسويعات مي انا علم ما بس خدام يتاغ 20 مليون يتاغ 15 مليون انا ذي كان غربراب نسوي مليار نستيلي خدامن مليار نويه الالمان يويه الطليان يويه كيف يويه هنا يطوني تو اخدام يتاكاس 30 مليون انت تساوي 30 مليار نواس تسوي المينيموم سي با نورمال سي با نورمال باسكو خدامن ورج من الصوانين ورج من الشن ورجمير تمتسات ندينا حدوسني عليهم اللي شان تطاف الكونسير تطافن ولاش يعني ولا كادي بالنار ورصان دونك اساي وين يبغى السيستيم ديغاج سي لو كابيتاليزم ديغاج فوالا ذا شو يقول يعني مرثي ذا شوت لو بروميي مي مين كي بيرسونيلمون و شوي كونتر لا كولتور دوين لوكسيدون خدم ناس نيو نواس لي فام خدم ناس تيو نواس لي زونديكابي كلاس لا جورني انترناسيونال دو كيلك شوز اور كو يخدم سي 365 جور سو ني با يعني الدرك سي 365 وسان دا شو خدام 365 وسان دا سنتبطوط دا شو مدان بس هذاك لا جوري دي دروات اللوم ايتترا ولاش نبدل تبدل فوزار يثبر في النغ قدوني دوي ذاك إمازيغن جناغد أولي قبيلي قرناك بون تحبيتو نتغزيت سيتاديرا تعيش ستيدينك وتعيش ترى ذا سلوف إمدان نكني لي شومر الجزائر لي ديبلوم يونيفرسيتير إل دوموند الخدمة الدولة في قصر واحد كنا راغدي معلمين ورتقالوا بعدها نسوي البالكا واش تسايل الطلبه ابرز من الخدمه وين غيمانيش وير ولق البحر